السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. ما اطول لكم السالفة. طبعا البارحة ما ادري اول البارحة واحد من الاخوة المتابعين كتب لي بتعليق، قال لي عندي توغاريف، توغاريف عنده بيه ملعب بالسرقة. قال لي هذا كلهن هيجي لو بس اللي عندي موجود المسدس؟ اخوان، هذا المسدس هو اولا توغاريف، هو مسدس تعرفوه قديم، يعني صار له عمره تقريبا 92 سنة اذا مو اكثر. فالمسدس كلهن بيهن ترى شوية ملعب، بس اسم مو قوي. يعني باوع انت شلون تعرفه مسدسك مضبوط؟ خلي صبعك هنا، شوف هاي مساويات الاقسام الفوق والجوه ويا اللشه، ما طالع، يكون ما طالع من هذا الحد. خلي صبعك هنا ما طالع، يعني لا طالع لي برا ولا لي جوا. زين، بس كملعب يعني هذا شيء هذا طبيعي. زين، يعني اسم خفيف، يعني مو هذا كلن ترى بيهن هيك الملعب، بس من تخلي المخزن يروح، ماكو هسه ملعب. شوف يعني اسم خفيف، شيء خفيف. زين، يا حبيبي، يعني هذا احب اقول لك انه هذا الملعب لا تخاف من عنده اذا مسدسك مضبوط. وقلت مثل ما قلت لك شيك هاي السكة اللي هنا، حط صبعك هيجي بيها، اذا متساوية وما طالعه واحدة عن الثانية فمسدسك مضبوط ولا تخاف من عنده. وتحياتي لكم، ولا تنسون المتابعة لأنه راح نوصل 5000. أحب أوصل القناة إلى 5000، هسه حاليا 4171 عندنا مشترك، إن شاء الله نوصل ل 5000، ما بقى لنا شيء. تحياتي لكم.